Hier, qu'est-ce qu'on a fait? On a fait une petite introduction concernant la fiscalité. On a على un vocabulaire اللي خاص بلا fiscalité. شفنا كمصطلحات la différence entre واحد التسميات كاين impôt, taxe, redevance, part fiscale. Cela d'une part. ومن بعد شفنا les classifications اللي كيقدروا يديروا les fiscalistes, oui, c'est ça. Ils disent voilà, un impôt direct, indirect, personnel, un impôt déclaratif ou bien par voie de rôle. Déclaratif, c'est-à-dire que l'entreprise qui a déclaré, la personne physique ou morale ou qui a déclaré à l'administration fiscale, par voie de rôle, كتجي مصاوبة من عند l'administration fiscale كتوصلك وانت كتمشي كتخلصها. مثلا بحال الضريبة ديال الأزبال، بحال الضريبة ديال السكنة، كتجيك للدار انت كتخلص، هذه كتسمى par voie de rôle. أما l'impôt اللي كنقولوا ديكلاراتيف مثلا بحال لا تي في كنديكلاري كل 3 شهور ولا كل شهر، وعندنا لامبو ديال الياس اللي كنديكلاريو في الاخر ديال العام، ولا ليار حتى هو في الاخر ديال العام كنجمعوا مجموع ديال لي ريفونو اللي حققتي خلال العام وكديكلاري بهم، وبالتالي كتخلص. هذه كتسميوها ديكلاراتيف. شنو الاشياء الاخرى؟ هضرنا على المصطلح ديال ليكيداسيون، l'assiette fiscale, pardon, l'assiette fiscale est la base de calcul de l'impôt. المصطلح الثاني كان liquidation, c'est-à-dire le calcul de l'impôt. والمصطلح الثالث كان هو le recouvrement. أنا أبو عجالة دوينا على هذا الشيء ودخلنا الياس. هضرنا على l'impôt sur la société. قلنا c'est un impôt qui touche le bénéfice réalisé par les entreprises. يعني ما كيقيسش شي حاجة أخرى، ما كيقيس الأرباح الخاصة بالمقاولات. وقلنا ملي كنهضروا على أي ضريبة ضروري خصنا نشوف ce qu'on appelle le champ d'application. شنو هو le champ d'application؟ كنعرف شنو هما les éléments qui sont imposables et les éléments qui sont exonérés. هذه باب سديناه. كندوز لا باز دو كالكول، هي اللي بدينا وهي اللي فيها الخدمه، حيت الا ما كانش عندك لا باز دو كالكول صحيحه اوتوماتيكمون اللي غيجي من بعد ماشي صحيح. تري بيان. اوكي هاجر، مرحبا. avec plaisir que le donc qu'est-ce que je dis? Je parle de l'IS, de base de calcul. Lorsqu'on parle de base de calcul, l'assiette fiscale, c'est égal au résultat fiscal. Vous vous rappelez, la base de calcul de l'IS, c'est le résultat fiscal. Le résultat fiscal, le résultat fiscal, qui c'est le résultat comptable, okay? Le résultat comptable, et pas encore plus réintégration moins déduction. وشرحنا الريانتيغراسيون وديدكسيون بطريقه مبسطه. قلنا الريانتيغراسيون ce sont quoi? Ce sont des charges non déductibles. يعني des charges اللي ما كتحترمش واحد الشروط اللي كتفرضها عليك l'administration fiscale، ما كتحترمهمش نتايا، وبالتالي هاد لي شارج كيكونوا non déductibles، لان الاصل في لي شارج ils sont déductibles يعني كيتنقصوا، ولكن الا ما احترمتيش واحد الشروط اللي عطاهم لك كيوليو نون ديدكتيبل، وبالتالي غيدخلوا في الطابلو اللي موراها. بالنسبه لي برودوي، كما اللي كنهضروا على لي ديدكسيون سيتادير لي برودوي نو امبوزابل. الاصل في لي برودوي كاملين امبوزابل، هذا هو الاصل، يعني هو اللي غنحسبوا عليهم الضريبه. لادمينستراسيون فيسكال كتعطينا شروط خصنا نحترموهم، دونك الا ما احترمناهمش هاد لي برودوي كيوليو نو امبوزابل. يعني كيولي برودوي non imposable. Donc le produit فاش كيولي non imposable كندخلوه في هاد البارتي تسمى déduction. هذا كاختصار للحوايج اللي شفنا البارح، وبدينا بلانيز دي برودوي. شفنا لي برودوي ديكسبلوطاسيون. برودوي ديكسبلوطاسيون parmi هاد لي برودوي قلنا كاين لي فونت. غادي ندير تذكير وغندير واحد بعض الاضافات اللي ما ذكرتهمش البارح. التذكير الاولاني ان لي فونت شنو هو السبب اللي كيخليهم انهم يكونوا امبوزابل؟ هي لا ليفريزون. يعني عندك واحد الفونت درتي ليها لا ليفريزون الي امبوزابل، كيلكو سوا عندها لا فاكتور ولا لا ما كايناش، كاين الفاكتور ما كايناش، المهم درتي لا ليفريزون il doit être comptabilisé. دونك هذا نقطه. عندنا لي فونت اللي غادي يتخلصوا اون اسبيس، يعني انت tu accepté هاد لا فونت اون اسبيس. كاين واحد لو سوي، كاين واحد الحد حداتو لادمينستراسيون فيسكال في 20,000 درهم. يعني انت قبلتي شي حد يخلصك اون اسبيس،
لا غروند سوم اللي تقدر انك تاخذ هي 20000 درهم. دونك الا فتيها comment on doit traiter les ventes en cas de règlement en espèces qui dépasse 20 000 dirhams, on doit de 6%. فهمت؟ اوكي. المهم هادشي الهضره كامل اللي غنقول، هاد الشرح كامل اللي غنشرح ان شاء الله اليوم واللي شرحت البارح كونسيرنون لو تريتمون ديال الريزولتا فيسكال، غادي نلوحو لكم ان شاء الله اليوم في الانستغرام. في الانستغرام ان شاء الله غتلقاو اليوم، كتبتو لكم بخط اليد، جمعت كاع الحالات الممكنه وان شاء الله غادي يكون عندكم اليوم في الانستغرام. كوا انكور ça concerne قلنا لي فونت، ولا غنهضر غنعاود هنا نكتب بالنسبه لي فونت بشكل عام. كنهضروا على لي برودوي ديكسبلوطاسيون، برودوي ديكسبلوطاسيون. قلنا لي فونت بشكل عام ils sont imposables. الشرط شنو هو؟ la condition la livraison. On dit qu'ils sont des ventes livrées. Donc هذه هي la condition. Donc إلا كاين هاد الشرط donc ils sont imposables. Donc إلا كانت vente non livrée c'est-à-dire vente non imposable، يعني إلا ما احترماتش هاد الشرط هذا دونك غنديرو العكس ديال non imposable. عندنا vente en espèces. Vente en espèces. Vente, par exemple, de marchandises en espèces. Donc, ملي كنقولوا en espèces, كاين واحد الشرط، شنو هي la condition؟ Il ne doit pas dépasser 20 000 dirhams. يعني s'il le dépasse, s'il le dépasse, on doit de 6%. C'est la loi. يعني هنا كنجي هنا كندير ديديكسيون، هنا غندير بيناليتي. هاد البيناليتي شنو كتساوي؟ كتساوي 6% de chiffre d'affaires. J'espère que c'est clair. هذه بالنسبة les ventes en cas de règlement en espèces. دزنا les produits accessoires. Les produits accessoires بشكل عام قلنا بأنهم ils sont imposables. OK؟ بأنهم ils sont imposables. يعني ما كاينش شي إشكالات كبيرة. Les produits accessoires كاين من بعد كنلقاو les obligations produites par l'entreprise pour elle-même. أنا متبع لكم selon le plan comptable. غادي هابط selon le plan comptable. إلا خديتو plan comptable غتلقاو هاد لي كونط هادو اللي كندوي عليهم. وبالتالي من غادي وانا كنهبط كنحاول انني نستعرض كلشي، ولا كان شي شرط ولا شي حاجه كنقدروا نلقاوها في ليزيكزيرسيس غادي ندوي عليها. اوكي très bien. Immobilier produit par elle-même, subvention d'exploitation, autres produits d'exploitation, reprise d'exploitation. هادشي كامل بشكل مختصر les produits accessoires ما فيهمش مشكل. les produits financiers. les produits financiers هضرت لكم على جوج الحوايج اللي خصكم تردوا ليهم من بعد. كاين a revenu fixe et a revenu variable. هضرت على الديفيدوند وهضرت على لي زانتيغي. قلت لكم بالنسبه للديفيدوند ils sont non imposables، يعني كاين نص قانوني كيذكر هذه القضيات، كيقول لك هذا ما خصكش تسلم الضريبه. شنو هو السبب؟ بور ايفيتي لا دوبل امبوزيسيون، حيت انت قبل ما يوزعوا عليك هذاك الربح راه ديجا خلصوا عليه الضريبه، ما يمكنش هما يخلصوا عليه الضريبه وزيد انت تخلص عليه الضريبه. دونك بور ايفيتي لا دوبل امبوزيسيون. الشيء الثاني اللي هو لانتيغي، انت كتكون حاط فلوسك في البنكه كيدخلوا لك فلوس لي زانتيغي. هاد لي زانتيغي نورمالمون كيوصلوك نت، وفي القانون شنو كيقولوا لنا؟ يقول لنا بان لي زانتيغي بروت اي سون امبوزابل. دونك في هاد الحاله شنو خصك دير؟ tu dois réintégrer la TPPRF. C'est quoi la TPPRF? C'est la taxe sur produit de placement à revenu fixe. Donc je vais noter ça. Donc c'est un petit rappel. En même temps, en attendant que les abonnés ou les intéressés arrivent. هنا غنشوفوا produit d'exploitation ندوزو للبرودوي فينونسي. دونك برودوي فينونسي دونك هضرنا على جوج حوايج، كاين ديفيدوند
وكاين واحد المصطلح انا هو قريب للديفيدون سميتو بوني. Pourquoi? Pour éviter la double imposition. يعني des charges, madame, sont des charges non déductibles. Dividende, مورا dividende, donc les intérêts. ملي كيكون عندنا les intérêts, هادو في الغالب ils sont des intérêts nets اللي كيتعطاونا. Donc شنو خصني ندير؟ Je dois, on doit réintégrer quoi? La TPPF, la taxe sur produit de placement à revenu fixe. أشنو كتساوي هذه؟ كتساوي l'intérêt net sur 0,8 fois 20%. ووريتكم البارح الطريقة كيفاش حسبناها، وهذه كنسجلوها فين؟ دونك هذه كنقولوا أغيانتي كندخلوها. علاش؟ انت عندك الانترنت اللي داخله في لا كونطابيليتي وكيقول لك في لا لوا خص لانتيغي بروت، دونك خصك تزيد لا تي بي بي اف. دونك باش تزيد لا تي بي بي اف كيفاش غادي تلقاها؟ كتاخذ الانترنت كتقسم على 0.8 وكتضربها في 20%. دونك هنا اغيانتيغ انتيغي نت سور 0,8 فوا 20%. C'est bon? Donc, ça concerne quoi? On a dit ça concerne les produits financiers. Donc, on va voir les produits non courants. Les produits non courants, بشكل عام, ils ne sont pas, يعني ils sont imposables. يعني شنو هما الحالات اللي فيهم إشكال؟ كاين واحد لقيتها البارح comme par hasard, c'est ce qu'on appelle le dégrèvement. dégrèvement des impôts. شنو هي الديغريفمون دي زامبو؟ هي انت زعما ملي كتكون كتسال الدوله واحد الضريبه هي كترجعها لك. دونك هذاك الاسترجاع نقولوا ديال الضريبه، هذاك الديغريفمون الا كان خاص بدي زامبو كي سون ديدكتيبل راها امبوزابل، ولكن الا كان خاص بدي زيليمون كي نو سون با ديدكتيبل راها نو امبوزابل. مثلا الديغريفمون ديال الياس نو امبوزابل، اي حاجه عندها علاقه بالياس ليا نو امبوزابل. اوكي très bien. Donc ça concerne cette partie-là. شنو آخر شي حاجة أخرى؟ كاين لي طونتيام أوردينير. كنهضروا على لي ديفيدوند وكنهضروا على لي طونتيام أوردينير. هادو نورمالمون ils ne sont pas imposables. Dividendes, طونتيام أوردينير, boni de liquidation, ils ne sont pas imposables. Et ici واش نسيت شي حاجة أخرى؟ أوكي فوالا. هادو بشكل عام هما اللي كاينين. ما ننساش جو في نوتي les produits non courants. Je vais effacer ça et je parle des produits non courants. Pour les produits non courants, normalement, ils sont imposables. Les cas imposables, يعني هنا ما كندير حتى شي حاجة. اوكي؟ شنو هو الشيء اللي كينضاف من بعد؟ قلت لكم حضروا مع الديغريفمون. الديغريفمون lorsqu'il concerne des impôts déductibles, donc on dit qu'ils sont imposables. مثلا عندك علاقة بالتي اس سي، بتاكس بروفيسيونيل، taxe d'habitation. هاد الانواع ديال لي تاكس كامل ils sont déductibles donc بالتالي ils sont imposables. هنا ما غادي نديرو حتى شي حاجه. ولكن الا كان عندك الديغريفمون عنده علاقه بالياس وبالياء في هاد الحاله ils ne sont pas donc dégrèvement impôt non déductible. شكون عمل impôt non déductible؟ l'IS l'IR. donc non imposable. يعني غيدخلوا هنا. اوكي très bien. سالينا les produits. درت un petit rappel donc dans une des minutes quart d'heure.
سالينا لي برودوي. هنا كيبان لك السهوله ديال لي برودوي ساهلين، سي فاسيل ا اسيميلي. دونك إلا عاودنا راجعناهم ما كاينش شي حاجه. لي فونت فيها الكونديسيون ديال ليفريزون. دونك واحد القضيه ديال التغيير ما دويتش عليها مونتير نخدمها في لي شارج. هضرت على كوتي اسبيس دون سي كونسير لا ريسبسيون. برودوي فينونسيون فيها جوج، فيها الديفيدوند، قلنا عطيتكم المصطلحات اللي كتشبه ليها، بوني دو ليكيداسيون، طونتيام اوردينار، هادو كاملين نو سون با امبوزابل. عندنا لي زانتيغي، عطيتكم الطريقه كيفاش غتستخدموا لي برودوي في سميتهم نون كوفون. عندنا حضروا مع دي غريفمون تو سامبلومون. نساليو هذا ندوزو لي شارج. تريتمون ديال لي شارج غنبداو بلي زاشا. دونك ملي كنهضر انا على لي زاشا، اوكي، شنو شريت؟ كنشري مارشانديز، وكنشري ماتيير بروميير، وكنشري دي زومبالاج. واش كنهضر على اشا دي موبيليزاسيون؟ نو. الا قلت اشا دي موبيليزاسيون اوتوماتيكمون سي لا كلاس 2، دونك ما داخلاش اصلا في لي شارج. دونك هذه خصها تحيد اوتوماتيكمون. كنقولوا نو ديدكتيبل، لان اول حاجه اللي ما احترماتهاش هما هذا الشروط، حيت بالنسبه لا ديدكتيبيليتي دي شارج فيها تقريبا واحد 4 ديال الشروط. الشرط الاول ان خصها تكون عندها علاقه بالاكزرسيس. الشرط الثاني تكون عندها علاقه بالاكسبلوطاسيون دو لونتربريز. يعني مثلا انا غنخلص الموضوع، دونك جو باي لا فاكتور دو لو اي ديليكتريسيتي، جو باي لا فاكتور دو لو اي ديليكتريسيتي ديالاش ديال داري ولا ديال لونتربريز. الا قلت ديال لونتربريز اللي لي على الاكسبلوطاسيون، ولا قلت ديال داري نون لي على الاكسبلوطاسيون، وبالتالي خصها نديروا ليها غي انتيغراسيون. اوكي، واضح هذا الامر هذا. دونك حنا غنمشيو ايتاب باغ ايتاب، غنهضروا على كل نوعيه ديال الاشا وكومون اون دوا تريتي. والاصل في الاشياء هو ان هاد لي زاشا كيتسجلوا في الجورنال، كيتسجلوا اور تاكس، كيتسجلوا اور تاكس. دونك الا لقيتهم مسجلين تي تي سي كيفاش غادي نتعامل معاهم؟ واضح؟ دونك على بركة اللي في الاستعلام. Donc, les analyses des charges. Donc, on va analyser les charges. Donc, on a أول حاجة كنهضروا على les achats. Donc, achat كما قلت لكم غنهضروا على marchandises par exemple, matières premières. Donc, هادو هما الأكثر تداولا. Donc, achat de marchandises اللي دايره لادمينستراسيون فيسكال سي لا ريسبسيون. واش توصلتي بهذيك السلعه؟ الا توصلتي بها دونك اللي ديدكتيبل، ما توصلتيش بها نون ديدكتيبل. واضح؟ راه هي ديجا اونجستري، سيتادير في لا كونطابيليتي راه مسجله مزيان، ولكن حنا كنهضروا على السلعه واش وصلاتك. دونك الا وصلاتك ديدكتيبل، ما وصلاتكش نون ديدكتيبل. شرط سهل لا ريسبسيون. دونك اشا، دونك نوتر كولور. Ouais, le couleur, voilà. Achat de marchandises, achat reçu, ou bien les achats reçus. Donc, à dire la condition. Donc, s'il est reçu, on dit qu'il est déductible. On dit qu'il est déductible. واضح؟ شنو اخر؟ قلنا هادشي كامل كيكون فوق طاكس. اشا، الشرط هنايا يكون هادشي اور طاكس. دابا غادي نبدل شويه. اشا دو مارشانديز باغ اكزومبل غادي نديرها تي تي سي، وغادي ندير غوسو. هي غوسو سي لي غوسو، يعني الشرط محدد. غتقول لي ديدكتيبل. Elle est déductible hors taxe. Elle est déductible hors taxe. C'est pas autre chose. Il faut comment faire? Je dois réintégrer la TVA. Donc là, on doit réintégrer la TVA. كيفاش غنحسب لنا التي à partir من TTC? Donc غناخذ le montant TTC وغادي نقسمو على 1.2
وغادي نضربو في 20%. بطبيعة الحال إلا كان لو طو مالو 20%. إلا كان الطو واحد آخر غتبدل ديما هنايا 1 بلس لو طو وهنا فوا لو طو. دونك هذه هي الطريقة السهلة باش تحسب لا TVA. J'espère que c'est clair, pas de questions. Donc, qu'est-ce qui peut rester encore? Une chose qui n'est pas été consommée. Ok. عقلتوا في العام اللي فات في لي زيكريتور دانفونتير كنا كنهضروا هذوك لي شارج كونستاتي دافونس. مثلا انا شريت مثلا دي فورنيتور دو بيرو وهاد دي فورنيتور دو بيرو ما كونسوميتهمش في هذا العام بقاو ليا حتى العام الجاي. دونك هذاك الشيء اللي بقى ليا حتى العام الجاي كيتسمى شارج كونستاتي دافونس. دونك هاد شارج كونستاتي دافونس فين كيتسجل؟ اش من كونط كيتسجل في 3491 3491. دونك 3491 واش داخل باغمي لي شارج؟ نو. دونك الا لقيتو بحال هاد النوعيه ديال لي زوبيراسيون il faut les réintégrer. OK, c'est une remarque pour faire très attention ملي نكونوا كنخدموا les exercices. Quoi encore? نهضروا على l'espèce. espèce. Donc achat مثلا achat وجدين ديما دو marchandises نخليوها ديما hors taxe réglé en espèces. شحال غنديرو لا صوم؟ غنديرو مثلا 7000 درهم. Bon, donc achat de marchandises réglé en espèces. دونك انت فاش خلصتي هذيك 7000 درهم كتقول خلصت 7000 درهم اور طاكس مزيان حيت لي زاشا نورمالمون كيتسجلوا في لا كونطابيليتي اور طاكس. ولكن شنو كيقول القانون بالنسبه للريغلومون اون اسبيس؟ الريغلومون اون اسبيس كيقولوا لنا يعني خصك ما تفوتش 5000 درهم. 5000 درهم ما تفوتهاش. هذيك 5000 درهم اللي كيدويو لنا عليها كي دايره تي تي سي ولا اور طاكس؟ كيدويو لنا تي تي سي. اوكي دونك 5000 درهم تي تي سي ما تفوتهاش في النهار مع فورنيسور واحد مع لو ميم فورنيسور. غنتعاملوا سور لا باز ديال اون جورني. اوكي مثلا هنا في هاد لا جورني في هاد لاشا مع هاد الفورنيسور دونك خلصنا 7000 درهم. دونك شنو هي لا كونديسيون؟ لا كونديسيون هي 5000 درهم. مي 5000 درهم اللي كندويو تي تي سي دونك شنو خصني ندير؟ اون دوا réintégrer quoi? On doit réintégrer 7000 dirhams هادشي اللي خلصنا موان شحال هي لا كونديسيون 5000 درهم. هي هو 5000 درهم سي تي تي سي دونك خصني نردها اور طاكس باش منين نكومباري دو شوز كومبارابل. هادي اور طاكس هادي خصني نردها اور طاكس. صوبا دونك حنا هادشي اللي غادي نسجل في هاد الكوتي. دونك هنا je dois réintégrer ce montant 7000 moins 5000 sur 1,2. يعني le montant moins le plafond sur 1,2. J'espère que c'est clair. Donc il y a كان شي remarque ولا شي حاجه veuillez noter vos commentaires s'il vous plaît. نعطيكم واحد الحاله بالنسبه لي شارج كيتسجلوا في لا كونطابيليتي اون تي تي سي. Par exemple, les frais de mission et de réception. Les frais de mission et de réception qui تسجلوا TTC. Donc, إلا شدينا مثلا هذا خلصناها اون اسبيس. غنكتبها لك دابا هذا الكا. نقولوا بأن خلصنا لي frais de mission et de réception. خلصنا مثلا واحد 8000 درهم خلصناها اون اسبيس. اوكي نكتبها. Paiement de frais de mission مثلا 8000 dirhams en espèces وهادو normalement TTC. اوكي دونك شنو خصني ندير؟ on doit réintégrer
شنو غا réintégrer on doit réintégrer شحال خدينا حنا 8000 درهم ياك 8000 درهم هي اللي خلصنا وشنو هو البلافون موان 5000 واش نقسموا على 1.2 لا علاش لان هذا تي تي سي وهذا تي تي سي دونك on doit réintégrer la différence بيناتهم c'est bon ok voilà d'une manière générale ديما كناخذ لو مونطون هنا اللي خدينا لو taxe هنا هاد لو بلافون خصنا نردو او taxe إلا كان عندنا هنا لو مونطون تي تي سي كنحيدو موان لو بلافون تو سامبلومون ردوا البال لهاد لي تروك هادو ديما كيزرعوهم هادو كون اون لابيل دون لي زيكزارسيس سو سون دي بو دو بانان il faut faire très attention بالنسبه لي زوطرو شارج اشا ديال لي زومبالاج مثلا شريتي اون امبالاج لي زومبالاج بشكل عام دونك اللي هضرنا على الانواع كاين دي زومبالاج بيردو كاين دي زومبالاج ريكوبيرابل ايدونتيفيابل اي نون ايدونتيفيابل عندنا جوج حوايج اللي كونسيرنون لي شارج هي اشا ديال لي زومبالاج بيردو و اشا ديال لي زومبالاج ريكوبيرابل نون ايدونتيفيابل اوكي هاد الجوج هادو سون دي شارج هادو ديدكتيبل مثلا فاش يقول لك اشا دومبالاج ريكوبيرابل ايدونتيفيابل في هذه الحاله كنهضروا على ايموبيليزاسيون il faut réintégrer c'est bon دخلها هنا il faut faire très attention être vigilant quoi encore location charge locative déductible location et charge locative ils sont déductibles redevance crédit bail déductible هنا غنعطيكم دي تروك اللي فيهم مشاكل مثلا avance خديتي une avance lorsqu'on parle d'avance ملي كنقول avance ok j'efface et je donne l'exemple اوكي دونك ملي كتاخذ اون افونس مثلا واحد جاي يشري من عندك شي حاجه دونك ولا بلوتو دونك انا غنعطي افونس مثلا عندي كرا جو بار دو لويي ما كاري واحد المحل بغيت نكري عطيتو اون افونس دونك هذيك لافونس شنو كتعتبر شو افونس مثلا ديال شهرين عاد كنخلص له الكرا دونك هاد لافونس كتعتبر كوم غارونتي وهاد الغارونتي فين كتسجل في كلاس دو ديبو اي كوسيونمون اوكي دونك انا فاش يعطيني في ان اكزرسيس نلقى افونس دونك لافونس نو سون با دي شارج دونك سي بور سولا il faut les réintégrer اوكي دونك هادي انوتي par exemple en cas d'avance les avances non déductibles وفهمنا علاش لأنهم tout simplement ne sont pas des charges. Ça entre dans la classe de ce sont des garanties. Location charge locative دويت عليها redevance crédit bail دويت عليها mais في redevance crédit bail كاين واحد الشرط بالنسبة إلا خديتو ce qu'on appelle les voitures de tourisme. les voitures de tourisme ردوا لهم البال كاين شرط الشرط شحال عندنا واحد بلافون ديال 60000 درهم منين جات 60000 درهم جات بنا لا فالور دوريجين ما خصهاش تفوت 300000 ولو طو ما يفوتش في 20% دونك الا درتي 300000 في 20% غتعطيك 60000 درهم اوكي لي كونديسيون دونك هنا غندير redevance crédit bail donc redevance crédit bail déductible TTC. Surtout lorsqu'on parle de quoi? On parle de voitures de tourisme. نهضروا على الحالة هذه بالضبط. أما les autres ils sont déductibles عاد voitures de tourisme. À condition تفوت 60000 درهم il faut la réintégrer.
مثلا عطاونا دو redevance crédibale عطاونا فيها je dirais 80,000. لو كنشد هذيك 80,000 اوتوماتيكمون نقدر نقصها من 60,000 ريباراسيون. مثلا لو كا ديال اونتروتيان اي ريباراسيون. entretien et réparation بشكل عام ils sont déductibles sauf مثلا الا كانت عندك مثلا واحد السياره خاسره وغادي تبدل ليها الموتور لو موتور الى دونك الا بدلتي ليها الموتور دونك كتمدد في الحياه ديالها دونك اي اصلاح كيمدد فيها دونك ما كيتعتبرش entretien دونك كيتعتبر une immobilisation c'est un acquis d'une immobilisation le fait de prolonger sa durée de vie il faut faire très attention aussi. Mais يقول لك مثلا درنا واحد l'entretien on a changé le moteur qui va prolonger la durée de vie dans ce cas là اشنو خصك دير il faut réintégrer ce montant là علاش لانه c'est pas un entretien et réparation ديال la classe 6 comme charge mais c'est une immobilisation. OK donc je note ça. donc هذه déductible ولكن إلا de la durée de vie de bien هنا on parle d'immobilisation donc هنا كتولي non déductible. ملي كنقول non déductible c'est-à-dire il faut réintégrer donc خصني نسجلها في هذا الكوتي. très bien. les charges شنو اخر نذكروا في لي شارج سالينا دابا لي شارج ديكسبلوطاسيون لي دوطاسيون كنمشي ايطاب باغ ايطاب باش ما ننساش لكم شي حاجه دونك ساليت دابا اوتر شارج اكسترن لا دخلت ليها لوكاسيون هذا entretien réparation ندويو على لي بريم داسيرونس. انت غتمشي تخلص لاسيرونس دونك لاسيرونس بشكل عام البريم ديالها ايسون ديدكتيف ولكن كاين واحد الحاله اللي فيها استثناء واللي خصني نرد ليها البال وحتى هي القانون واضح فيها هو لي بريم داسيرونس في يعني اللي كنديروها على كما كنقولوها ديال الحياه يعني فوقاش كتستافد منها حتى كتموت ودوك الفلوس كيبقاو للعائله. هنا كنهضروا على prime d'assurance vie sur la tête du gérant. Prime d'assurance vie sur la tête du gérant. هذه شنو الحكم ديالها في الياس؟ الحكم ديالها سهل كيقول لك non déductible tout simplement. اوكي ولكن فيها شي تناقض لا non déductible ولكن فوقاش تولي ديدكتيبل؟ غتولي ديدكتيبل الى مات لو جيرون نهار يموت لو جيرون تولي ديدكتيبل. هذيك لانديمنيتي اللي غتعطيك المؤسسه ديال لاسيرونس الي امبوزابل ولكن ما غديرها انت امبوزابل حتى دير لا ديدكتيبيليتي ديال لا توتاليتي دي بريم اللي خلصتي. واضحه الفكره؟ donc je vais noter et après je passe à un autre point étude mission هضرنا على réception cadeau publicitaire. نحاول نعطيكم تقريبا لا بلوبار ديال لي كا اللي فيهم المشاكل. هضرنا على بريم داسيرونس. بريم داسيرونس ما فيهاش المشكل. دونك فين كاين المشكل؟ assurance vie sur tête de gérant. دونك فاش تكون sur la tête du gérant هنا كما قلت لكم القانون واضح اشنو كيقول non déductible non déductible يعني غنسجلوها هنا اوتوماتيكمون كل عام. كاينه كونديسيون شنو هي الكونديسيون اللي سورا ديدكتيبل امتى jusqu'à la mort du gérant ou le décès jusqu'à le décès du gérant. Très bien, jusqu'à le décès du gérant. Et en même temps, quand vous levez l'indemnité reçue, elle est imposable. Indemnité reçue est imposable. فهم الفكرة؟
دونك ملي دزنا لي برودوي ولقينا بالنسبه لي زانديمنيتي يعني ملي كنهضروا على انديمنيتي يعني هذوك التعويضات اللي غادي يوصلوا للمقاوله، هذوك اللي غيوصلوا من جراء موت هذا لو جيرون. دونك هذوك الفلوس غتخلص عليهم الضريبه، ولكن الشرط كنشد المجموع ديال لي بريم داسيغونس اللي خلصت عليه في الحياه ديالو، كندير لهم ديدكسيون، كندير لهم عمليه ناقص. تري بيان. قلنا نساليو من هذه المرحله كاين ايتود ريشيرش دوكيومونطاسيون، هادو ما فيهمش مشكل. كاين كادو بوبليسيتير حالهم ساهل، فيهم جوج شروط. الشرط الاول خصنا هادوك الكادو بوبليسيتير يكون فيهم اللوغو السميه ديال الشركه، والشرط الثاني هو ما يتفوتش القيمه ديال الوحده فيهم 100 درهم تي تي سي، يعني الا كانت فايتها il faut réintégrer le montant global, ماشي réintégrer la différence mais il faut réintégrer le montant global. واضح هادي؟ très bien. اوكي لي دون غادي نهضر على هنا شنو هضرت، غادي نهضر على كادو بوبليسيتير. كادو ولكن جوج شروط. هنا il doit porter le nom de la société والشق الثاني la valeur unitaire ou la préunitaire ne doit pas dépasser l'intégration. En cas ديال المخالفة ديال شرط من هاد الشروط il faut réintégrer le montant global. Quoi encore? Les dons. On parle des dons. عندنا لي دون يعني هي الهبة. هاد الهبة هادي إلا كانت كتعطى لواحد المؤسسات معروفين اش كتسميهم معروفين بالمنفعة العامة، إلا كنا كنعطيوهم لواحد الجهات اللي معروفين بالمنفعة العامة هادو ils sont déductibles. ولكن إلا كنا كنعطيوهم الجهات ما معروفينش، مثلا كنعطيوهم ان كلوب سبورتيف ديال الحي ولا هذا نو ديدكتيف. ولا كنا كنعطيوهم لي زوفر سوسيال. شنو هما لي زوفر سوسيال؟ هادو الاعمال الاجتماعيه، يعني كنسميوهم جمعيات ديال الاعمال الاجتماعيه. الجمعيات ديال الاعمال الاجتماعيه الا عطيتيهم هاد الفلوس هادو كاين واحد الشرط اللي هو جوج في الألف مناش من شيخ دافير اور تاكس. واضح؟ تري بيان. دونك لي دون عندنا نقولوا ثلاثه ديال الحالات. دون donner des associations ولا des entreprises معروفين بالمنفعة العامة، d'associations d'utilité publique. دونك هادو مالهم؟ هادو déductibles بلا شرط، sans limitation بدون حدود، يعطيهم اللي بغيتي. المرحلة الثانية هما لي زوفر سوسيال. لي دون إلا عطيتيهم لي زوفر سوسيال، هادو اللي عطيتيهم زوفر سوسيال إلي ديدكتيبل، ولكن بشرط. شنو هو الشرط؟ à condition ne dépasse pas 2 pour 1000 de chiffre d'affaires hors taxe. Chiffre d'affaires hors taxe. وكيبقاو des associations non reconnues d'utilité publique هادو مالهم non déductibles، يعني à réintégrer. Ok? Très bien. سالينا لي دون. شنو بقى ليا؟ كنهضر على لي زامبو. بالنسبه لي زامبو اي تاكس بشكل عام، لي زامبو اي تاكس كنهضروا على جميع الضرائب. ils sont déductibles الا كنا كنهضروا على لياس ليار parfois حتى لا تي في كنهضروا عليهم في لي زامبو اي تاكس. نهضروا على الثلاثي non déductibles. Il faut les réintégrer. اي حاجه عندها علاقه بالياس لقيتوها في ليكزيرسيس، اي حاجه عندها علاقه بالياس il faut la réintégrer. دونك هذه remarque.
Quoi encore? Les acomptes liés, donc prendre la rémunération, les rémunérations, ça fait donc l'étape akhira, là on s'en met là. OK. Je vais effacer ici. Donc, là, qu'est-ce que je peux dire dans ce cas-là? Les impôts et taxes, les impôts et taxes, les impôts et taxes, ils sont maintenant déductibles, sauf l'IS, l'IR et TVA. Donc, هادو à réintégrer. On a les rémunérations. Les rémunérations du personnel, ou la rémunération de personnel, ils sont déductibles. واحد خدام غتخلصو عادي. ولكن السيد اللي ما كان شبح كما كنعرفوا الاشباح، السيد هو داخل ولكن ما عنده aucune activité au sein de l'entreprise. مثلا المدير كيخلص مرته وجالسه في الدار ما كتخدمش، دونك هذه il faut la réintégrer. OK? S'il exerce une activité au sein de l'entreprise, déductible. S'il n'exerce pas, non déductible. Les charges sociales, même chose, charges sociales concernant les personnes actives, qui exercent une activité déductible, qui ne concerne pas ou qui n'exercent pas une activité au sein de l'entreprise, non déductible. Voilà. Les charges sociales, les cotisations des CNSS, des retraites. Okay. Les rémunérations des gérants. rémunération ديال لي جيرون elles sont déductibles. وهنا خصنا نعرف نميز ما بين واحد المصطلحات مثلا ملي كنقولوا jetons de présence. Les jetons de présence. Jetons de présence يعني هو واحد rémunération donnée certaines personnes qui assistent, certains administrateurs qui assistent au conseil مثلا de gérance. Là, en conseil de surveillance كيحضر لواحد المجلس هذاك الحضور ديالو كيتخلص عليه كيعطيو سكون ابل دي جوتون دو بريزونس دونك هذه ديدكتيف. كاين طونتيام سبيسيو لي طونتيام سبيسيو سي اون ريمونيراسيون اوسي ولكن هاد الريمونيراسيون كتعطى لدي ميسيون سبيسيفيك يمشي مثلا يمثل هاد المقاوله في واحد البيئه ولا دونك اون ميسيون كي سبيسيال. Maintenant, les tantièmes ordinaires, normalement, les tantièmes ordinaires sont comme des dividendes. Ils ne sont pas déductibles. Voilà. Donc, quand des types de rémunération, le wahida اللي ما هياش déductible هي tantième ordinaire. وما تبقى il est déductible. وفي هذا الطابلو اللي خصكم تعقلوا عليه بزاف هما les parties qui ne sont pas déductibles. حيت هما اللي كيدخلوا في هذا الطابلو. ولا majorité les بقات بطبيعة الحال elle est déductible ما غتدخلش في الطابلو. Donc, je vais noter ça. Donc, rémunération du personnel. Okay. Normalement, elle est déductible. Il exerce une activité. Sinon, okay. Charges sociales, la même chose, elles sont déductibles s'il exerce une activité. Maintenant, les autres rémunérations de gérant. Rémunération de gérant. Rémunération de gérant, mais là, elle est déductible. Elle a jeton de présence déductible. Tantième spéciaux. Tantième spéciaux déductible. Mais tantième ordinaire avec les comparages par le dividende non déductible. Voilà.
سالينا هاد لابارتي ديال الريمونيراسيون. يبقى ليا دونك لي دوتاسيون اي بروفيزيون هما اللي نختمو بهم بطبيعة الحال. كاين آخر حاجة لي اش كنسميوهم لي شارج فينونسيير. عندنا واحد البارتي ديال لي شارج فينونسيير فيها لي زانتيغي مي سا باس فيت اي لي شارج نون كورونت بشكل عام ils sont déductibles. فوالا مابقاش شي حاجة كتير. دونك جو في parler des dotations. Les dotations aux amortissements, هنا خصكم تردوا البال. خصكم ترجعوا تقراو الدرس ديال لي زيكريتور دانفونتير تو سامبلومون. شنو هما هاد لي شارج سوسيال؟ اوكي لي شارج سوسيال مثلا لي كوتيزاسيون ديال السي ان اس اس، يعني لي شارج اللي كيخلص لو باترون كيخلصهم لصالح السالاري. مثلا ملي كنهضر انا على لي كوتيزاسيون ديال السي ان اس اس، عرفتي هذا خصكم تكونوا قريتو واحد لابارتي سميتها تريتمون دو سالير اللي كيدويو فيها على لي شارج سوسيال. يدخل فيها الكوتيزاسيون السي ان اس اس، فيها الوكاسيون فاميليال. هذيك الوكاسيون فاميليال كتساوي 6.4% ديال السالير بروت امبوزابل ديال شاك امبلويي او سان دو لونتربريز. 6.4% شكون كيخلصها؟ كيخلصها رب العمل اللي هو لو باترون. كيخلصها لمن؟ كيخلصها للسي ان اس اس. شكون اللي كيستافد من هاد لاصوم؟ كيستافدوا منها لي زومبلويي اللي خدامين عنده وعندهم الدراري لي زالوكاسيون فاميليال. اوكي عندنا لي بريستاسيون سوسيال، كاين لامو وكاين تاكس دو فورماسيون بروفيسيونيل. هادشي كامل كيخلصوا لو باترون، كيستافد منهم لو سالاري. واضح؟ وكاين اللي هو التقاعد، كل واحد كيكوتيزي اون بارتي، ولي شارج سوسيال هي لا بارتي اللي كيخلصها لو باترون لصالح ديال لي سالاري. نتمنى نكون جاوبتك. good work. Wafa, s'il vous plaît, laissez la vidéo enregistrée sur la chaîne. Toujours et enregistrée. Donc les lives de YouTube, la différence avec l'Instagram, c'est qu'ils restent enregistrés. Okay? Quoi encore j'ai oublié dans ce que j'ai parlé. Je parle de dotation. Très bien. ملي كنهضروا على hôtelière, restauration, wesh, les tantièmes ordinaires même que les dividendes. Oui, les tantièmes ordinaires, c'est une rémunération comme dividende. Il a qu'un reçu كنقولوا non imposable. ولا كانت donné ولا عطيتيها كنقولوا non déductible. واضح؟ مثلا انت الا كنتي انت اللي غديستريبي الديفيدوند، ماشي اللي غتاخذ الديفيدوند. الا خديتي الديفيدوند برودوي كما شفنا في الاناليز دي برودوي كنقولوا نو امبوزابل، ولكن انت غتعطي الديفيدوند في هذه الحاله هذه سي نو ديديكتيف. لا ميم شوز طونتيام اوردينير في برودوي نو امبوزابل، اوف هذا سي نو ديديكتيف. جيسبر كو سي كلير. hôtellerie restauration. شكري. Très bien. D'autres questions ordinaires? Pardon. Je suis sur Alpha Hana, Mashtouch, oui, c'est bien. Merci pour ta séance. Ok, très bien. Qu'est-ce que je peux ajouter encore? Je parle de dotation. هنا قلت لكم خصكم ترجعوا ce qu'on appelle les écritures d'inventaire, partie amortissement ou le calcul de l'amortissement. Qu'il y a un amortissement constant, qu'il y a un amortissement dégressif. L'amortissement constant, c'est quoi? L'amortissement constant, il y a la dépréciation qui se déprécie, ou la dépréciation qui reste stable d'une année à l'autre. Avec le robot qui est tabit. Dégressif, on dit en décroissant, هذاك الهبوط كيكون كبير في الاعوام الاولى ومن بعد كيصغر في الاعوام الاخيره. ما علينا، المهم هو الكالكول. parfois dans des exercices on s'intéresse partie calcul. كنعرفوا بان في l'amortissement constant القاعده كتكون la valeur d'origine fois le taux fois n sur 12 وننتبه لهذيك n. l'annuité يعني ملي كنهضر على l'annuité يعني شحال دوز عندي في هذاك العام. الا شريتو مثلا في شهر 4 راه دوز عندي غير 9 شهور، ما دوزش عندي العام كامل. هاد لي بتي بياج اللي خصكم تنتبهوا ليهم. في الديغريسيف كاينه بطريقه اخرى وكاينه قاعده اخرى اللي هو اول شيء
خصك تحسب ce qu'on appelle le taux dégressif. Le taux dégressif كيساوي le taux constant fois un coefficient والcoefficient كيبدا ب1 ونص 2 3. دونك باش بلا ما نطول عليكم في هاد النقطة هذه بالضبط نمرجوا مراجعة هاد لابارتي. أنا غنهضر هنا على الكوتي فيسكال. كوتي فيسكال الدوطاسيون بشكل عام ils sont déductibles بطبيعة الحال ils sont déductibles إلا تحسبوا صحاح. أما لا تحسب غلط أنت خصك تحسبوا أسيدي صحيح وتشوف هذاك الكونطابل اللي داير داك الشيء غلط ودير الفرق بيناتهم وغيانتيغري لا ديفيرونس. جيسبر كو سي كلير. مثلا جا هو دار واحد الدوطاسيون مثلا كتب فيها 10000 درهم وانت من جيتي حسبتي كوريكتومون لقيتيها مثلا هي 7000 درهم. دونك تي دوا غيانتيغري لا ديفيرونس دير 10000 ناقص 7000 هذيك 3000 غتشدها تدخلها في انتيغراسيون. واضح؟ اوكي. هذا من جهه. ومن جهه اخرى قلت لكم بالنسبه لي دوطاسيون كاملين ils sont déductibles. كاين حاجه وحده ونقطه وحده اللي ركزوا عليها في القانون هي لي دوطاسيون ديكسبلوطاسيون او زامورتيسمون ديال لي فواتور دو توريزم ديال الماتيريال ترونسبور والخاص بالفواتور دو توريزم. كما كتعرفوا الفواتور دو توريزم كيتكونطابيليزا تي تي سي وكيتحسب لامورتيسمون على باز تي تي سي. دونك هذا اول الشروط ديالو. وعندنا واحد لو بلافون ما خصوش يفوت ان القيمه ديال هاد الفواتور دو توريزم ما خصهاش تفوت 300000 درهم. اوكي تي تي سي زائد لو طو دامورتيسمون ديالها ما خصوش يفوت 20%. يعني 300000 في 20% شحال هي 60000 درهم. دونك هذا هو لو بلافون. ممكن انت تشريها بقل تشريها مثلا 200000 درهم. اوكي غدير 200000 درهم مثلا في 20% تعطيك واحد 40000 قل من 60000 سي بون. دونك يا با غرون شوز. ولكن تقدر تلقى في ان اكزرسيس ان هذاك لو طو دامورتيسمون 25. دونك هنا كاين واحد الخلل لان فات لو طو البلافوني. لو طو بلافوني هو 20%. دونك شنو خصك دير؟ غدير هذيك 200000 وغضربها في 20% غتعطيك 40000 هذا هو لو بلافون وغدير 200000 في 25% غادي غتكون عطيك دوني والفرق بيناتهم غيانتيغري. جيسبر انني وصلتكم الفكره. المهم اللي تعقلوا عليه هو هذه المعلومه ان لي فواتور دو توريزم الدوطاسيون ديالها عندها ان بلافون ان القيمه يعني لا فالور دونطري ما خصهاش تفوت 300000 ولو طو دامورتيسمون ما يفوتش 20%. الى هاد الشروط هادو ما تحترموش il faut les vérifier ou réintégrer la différence. Donc je vais noter ça. Les dotations d'investissement, normalement, ils sont déductibles. OK. يعني ils sont déductibles بهاد الشروط اللي قلت لكم. يعني خصنا نردوا البحث. كيفاش هادي بلاتي فشفتهم في واحد ليكزارسيس داروا لا ليميت هو 25% ما داروش 20%. اوكي وفاء 2018 ممكن تصيفطي لي هذاك ليكزارسيس صيفطي لي نشوفوا معك كيفاش لا ليميت 25% هذه لا سوليسيون هي لحد الساعه لي زوفراج اللي خدمت فيهم ما كاينش شي حد داوي على 25% كوم ليميت. اوكي تري بيان. لا ليميت بالنسبه للفواتور دو توريزم سي 20%. أستاذ إلا كان هما حاسبين الدوطاسيون على 30% وشنو هاديك ولكن واخا هكاك ما فتناش 300,000 درهم ديال التي تي سي. اوكي شنو ندير في هاد الكا؟ اوكي تري بيان.
تري بيان. هنا شفت واحد الأسئلة المهم أنا نحاول نجاوب. مثلًا good work والساد لكان هو حاسبين على 30% تري بيان ما فتناش البلافون ديال 300,000 درهم TTC مثلًا. نقولوا بأن لا valeur d'entrée نكتب هنا لا valeur d'entrée هي 200,000 أوكي وعندنا لو تو هو 30%. سي بون نورمالمون سي كوم سا. دونك إلا حسبنا هنايا الدوطاسيون نديرو 200,000 30% تعطيني 60,000 و60,000 إلا حسبتها أنايا 300,000 في 20,000 نورمالمون غادي نقول 60,000 المهم ما فايتاش دونك سي بون. مي نورمالمون هادي ما تحترماتش كاينه اون كونديسيون كي n'a pas été respectée. donc comment on va faire؟ غنشوفوا لا بارتي اوتوريزي. شنو هي لا بارتي اوتوريزي؟ يعني لا فالور دوريجين هذه محترمه راسها ها هي بقات نفسها مي لو تو ماشي 30% لو تو غير 20% هو لو بلافون. دونك شحال 200,000 20% هي 40,000 اوكي. دونك هادشي اللي هضرنا عليه هنا هذا هو سكي اوتوريزي وهادشي هو اللي تكونطابيليزا سكي كونطابيليزي. دونك حنا شنو غادي نديرو؟ il faut réintégrer la différence. donc on va réintégrer la différence اللي هي 20,000 يعني غنشد 20,000 وغادي نكتبها هنا. اوكي on est d'accord d'accord اوكي. ديما ترجعوا لاصل الاشياء يعني خص الفالور دوريجين ما تفوتش 300,000 ولو طو 20%. غتشوفوا هذاك الشيء اللي مكونطابيليزيهم وانتوما غديروا واش كي اوتوريزي والفرق بيناتهم غي انتغري. وخص الكالكول يكون صحيح هذا هو اهم. الكالكول يكون صحيح الدوطاسيون دامورتيسمون. اوكي بالنسبه للجود ورك واش جاوبتك فهمنا لا. بالنسبه لي بروفيزيون لي دوطاسيون او بروفيزيون بالنسبه للدوطاسيون بروفيزيون بشكل عام ما فيهمش اشكال بمعنى كنقولوا ils sont tous déductibles. ولكن ملي ندخلوا شويه ديال الديتاي كاين هكا دي بارتيكولاريتي. باغ اكزومبل la première particularité كيقول لك pour les dotations provisions pour dépréciation ils doivent être précises et individualisées. بمعنى مثلا تقول لي dotation provision pour les créances douteuses وتعطيني لو مونطون نو جاكسبت با سا. يقول لك خصك تعطيني يعني ديال شكون créance يعني الكريون شكون هو غتقول لي provision pour dépréciation de x يعني فلان دو محمد ابراهيم عدنان دونك كنحط الاسم لانديفيدواليزي. اوكي فرضا ولا كنشخصن الاشياء كنعطي الاشخاص وكنعطي السبب ديال لا ديبريسياسيون. اوكي دو ديتر بريسيز اي انديفيدواليزي سورتو انديفيدواليزي كنركزوا عليها اكثر. الا ما كانش هذا كنقولوا نو ديدكتيبل. مفهوم شكرا. اوكي وعندنا واحد اش غنقولوا واحد السيغي ديال لي بروفيزيون ذكرها لنا القانون كيقول لك هاد لي بروفيزيون ils ne sont pas déductibles هما اللي غادي نعطيكم. واخا البروفيزيون بور ديبريسياسيون واضح وشارح راسو يقول لك بالنسبه للديبريسياسيون خصها تكون بريسيز اي انديفيدواليزي واهم من هذا الشيء كامل دو ديتر كونطابيليزي. يقدر انه يكون نساها الا نساها يدبر راسو ني با زعما نو سون با كونسيرني دونك نسيتي دبر راسك. يعني الا قال لك اوميسيون ديكريتور ديال بروفيزيون بور ديبريسياسيون دو تيل ولا هذه اغي انتغري يعني كيقولوا ليه الكونطابل يتحمل مسؤوليته في عمليه ديال النسيان. لي زوتر تيب دو بروفيزيون هما اللي غنكتب لكم هنايا. غنعطيكم واحد لا ليست ديال لي بروفيزيون دونك غادي كتبتهم هنا حيت ما يمكنش غنحفظهم كاملين. كاين بروفيزيون بور غارونتي دوني او كليون provision pour perte de change, pour risque d'incendie, provision pour immobilisation amortissable, provision pour investissement. La majorité des provisions qui sont citées dans le CGI, Code général des impôts. وهادو لا تعطاكم في التمرين كتصادفوهم كدير لهم ديريكتومون نو
imposable. OK? Non. Les provisions sont déductibles. بطبيعة الحال هنا كندوي على لي دوطاسيون. اوكي دوطاسيون ديال بروفيزيون. حيت ديما كنهضروا على لي شارج، اما قلت بروفيزيون دونك كنولي نهضر على حاجه اخرى. دونك شنو هما هاد الانواع ديال لي بروفيزيون كي نو سون با ديدكتيبل؟ غندير صوف ونحاول نحط واحد المجموعه. مثلا قلنا بروفيزيون بور assurance incendie. حيت هاد لاسيغونس انسوندي انت كتخلص واحد بريم داسيغونس بالنسبه للانسوندي، يعني كتخلص واحد التامين على مثلا الحريقه كتخلص. دونك علاش كدير ليها بروفيزيون؟ يعني حيت الا تحققت لك هذاك الشيء كتاخذ دي زانديمنيتي، يعني علاش كدير انت احتياطات؟ دونك ما مطلوباش منك. دونك حيت هاد لابارتي إلي assurée. La provision pour assurance incendie, provision pour garantie donnée au client, provision pour garantie donnée au client. وعندنا d'autres provisions. اوكي باش بلا ما نطول عليكم، هاد لا ليست غتكون عندكم في انستغرام ان شاء الله. فيها مجموعه ديال لي دوني، وهادشي اللي شرحت تقريبا اون ديتاي مختصر. لي شارج دانتيغي ندوزو لي شارج فينونسيير. شارج فينونسيير دونك ملي كنقولوا لي شارج فينونسيير كنهضر على لي شارج دانتيغي. الاول وهله عادي، دونك ماشي شي حاجه اللي هي صعيبه، اللي ديدكتيبل تو سامبلومون اللي ديدكتيبل. ولكن ملي كندخل كنلقى باغ اكزومبل هضروا ليا على سيرفيس بانكار. السيرفيس بانكار كيفاش كيدخل في الكونطابيليزاسيون؟ كيدخل اور تاكس، ما كيدخلش تي تي سي. دونك مثلا لقيتي في واحد التمرين لقيتي اجيو، كنعرفوا لي زاجيو، لقيتيها ندخلها الكونطابل ومسجلها تي تي سي، شنو غادي دير؟ دونك يعني بحال غونفليتي لي شارج. دونك انت ملي كتغونفلي لي شارج، دونك هنا الفو ريانتيغري لو مونطون دو لا تي في، حيت ماشي من حقك باش دير لا تي في. كان من حقك غادي نخليك، ولكن ماشي من حقك، خصنا ريانتيغري لا تي في. كنقول لك هذيك لا تي في اللي زدتي باش تهرب ربما الضريبه غادي نحسبوا عليها الضريبه حنايا. مفهوم؟ دونك وغادي نهضروا على لي زانتيغي كونت كورون داسوسي. هنا لي زانتيغي دي زومبران et dettes هادو نورمالمون إيسون هذا ما نهضرش عليهم عادي. وعندي انتيغي ديال كونت كورون داسوسي. انتيغي كونت كورون داسوسي. عرفتي كونت كورون داسوسي؟ يعني واحد لو كونت نورمالمون دابا عند المساهمين ولا الشركه في واحد المقاوله، واحد النهار كيبغيو يسلفوا للشركه، يبغيو يدوني ان كريدي. دونك انت ملي كتبغي تعطيه هاد لو كريدي كنمشيو حنا نورمالمون كنمشيو للبنكه. هذا هو الاسهل، كتمشي للبنكه وكطلب هذاك الكريدي وصافي، وكتقوم بالعمل ديالك، كتشوف هذاك لي بوزوان ديالك وكتشريهم. مي ملي كيكون عندنا هاد لي زاسوسي عندهم الليكيديتي، اشنو كيقولوا؟ احنا نسلفوا المقاوله، علاش غادي نمشيو نتعذبوا نمشيو للبنكه ناخذوا كريدي، وهذوك لي زانتيغي اللي تاخذ البنكه ناخذوهم حنايا، نحن اولى. اوكي دونك هذا لو كونت كورون داسوسي. ولكن حتى القانون واضح في هذا الاطار، بمعنى انه واضح، حاط واحد الشروط. كيقول لك اول حاجه، اول شرط، خص لو كابيتال يكون اونتييرمون ليبيري. شتي اونتييرمون ليبيري؟ ان في الخلق ديال الشركه لور دو لا كرياسيون في بعض
من انواع ديال لي سوسيتي كيقول لك خصك لو ان كار. لو ان كار هو لو مينيموم اللي كيتحط عند النوتار في البدايات ديال انشاء المقاوله. اما دوطخ مثلا صاغ ولا بيان اوتر خصك تحط لا سوم كامله في النهار الاول ديال لا كرياسيون. اوكي doit être entièrement libéré. هي هادي libéré. إلا كان مثلا هاد الشرط، هذا هو الشرط المهم، إلا كان لو كابيتال entièrement libéré غنشوف الشروط الموالية. إلا كان ني با entièrement libéré اوتوماتيكمون كنشد هادوك لي زانتيغي ديال الكونت كورون داسوسيي وكندير لهم ريانتيغراسيون. واضحة هاد النقطة؟ دونك الشرط الأول هو المهم. كونت كورون داسوسيي عنده الشرط الأول هو المهم، يعني لو كابيتال اسكي لي entièrement libéré. S'il est entièrement libéré نشوف الشروط الموالية. S'il n'est pas entièrement libéré réintégration. بلا ما فهمتوا علاش؟ كيقول لي زعما أنت وصلتي تسلف للمقاولة وأنت ما عاطيش ليها حتى فلوسها، يعني ما مكملش حتى راس المال ديال الشركة وغير جاي كتسلفها باش تربح لي زانتيغي، دونك ا réintégrer. واضحة؟ تري بيان. الشروط شنو هما لي كونديسيون؟ نتعاملوا déductible à condition. الشرط الأول le capital doit être entièrement libéré. الشرط الثاني خص المونطون ديال الكابيتال اللي كيسلفوه لي زاسوسيي الكابيتال خصو يكون نورمالمون لو كابيتال ديال لونتربريز سوبيريور au capital des associés. يعني هذاك الشيء اللي سلفو لي زاسوسيي خصو يكون قل من الكابيتال ديال لونتربريز. مثلا تخيل انت عندك الكابيتال ديال 100,000 ومسلف لونتربريز مثلا 500,000، ماشي حاجه غير معقوله. اوكي دونك الا كنتي غتسلف حدود الكابيتال خصو يكون قل من الكابيتال بالضبط، انفيريور au capital. والمرحلة الأخيرة le taux doit être supérieur au taux appliqué. مثلا انت غادي تسلف المقاولة، نتوما لي زاسوسي غتسلف المقاولة واحد لاصوم، هاد لاصوم هادي ما كتفوتش الكابيتال. اوكي مثلا انتوما الكابيتال ديالكم قلنا 100,000 نتوما سلفتوها 600,000 مزيان، هاد 600,000 سلفتوها بواحد الفائدة، سعر الفائدة واحد لو تو دانتيغي. هاد لو تو دانتيغي شحال؟ مثلا سلفتوه ب 8%. اوكي 8% هادي حددتوها لراسكم. اوكي حنا غنشوفوا لو تو اوتوريزي بار بنك المغرب. بنك المغرب شحال محدد لو تو دانتيغي؟ مثلا في 6%. دونك انت هنايا زدتي واحد جوج نقاط، دونك هادوك جوج نقاط اللي زدتي الفو لي ريانتيغري. دونك غتحسب لانتيغي اوتوريزي، يعني تاخذ هذيك 600,000 وغضربها في 6%، والانتيغي كونطابيليزي اللي هي 600,000 في 8%، ولا ديفيرونس بيناتهم ا ريانتيغري. جيسبر كو سي كلير. دونك الشرط الاول المهم هو هذا. دونك هذا لما كانش متوفر ا ريانتيغري لو مونطون جلوبال بلا ما نشوف هذا. الا كان هذا متوفر عاد باش نناقش هاد الجوج وهادو. دونك الا عندكم شي اسئله نجاوبكم او فور اي ا ميزور ان شاء الله. شي حاجه نشوفها هنا. دونك الكابيتال اللي باترون ليبري لي شارج نو كورونت. دونك سالينا هاد لابارتي. كيسوي الاستاذ مفهوم؟ شكرا تري بيان. ندوزو للمرحله اللي بعد هما لي شارج نو كورونت. شارج non courantes. Les charges non courantes, les charges non courantes فيه فينا la valeur nette d'amortissement. La valeur nette d'amortissement عقلتوا على طريقة الحساب ديالها هي la valeur d'origine moins cumul d'amortissement. هذه كتكون في لا كلاس 65 يعني لي شارج non courantes. هذه ما عليها والو، هذه ديدكتيف. دونك فينا مالها elle est déductif tout simple. شنو كيكون اخر من غير الفينا؟ كيكونوا لي بيناليتي.
pénalité et amende fiscale. هذه أول exemple عطيته لكم بالنسبة les charges non déductibles. Donc pénalité et amende fiscale. هادو مالهم هادو؟ pénalité amende fiscale non déductible. يعني ملي كتقول non déductible automatiquement il faut la réintégrer. يعني كندخلها هنايا. مفهوم علاش؟ مثلا حنا الضريبه كنخلصوها مثلا في 31 مارس. انت سيدي تعطلتي دبر راسك، انت غتدخل ليا في لي شارج؟ لا، انت اللي تعطلتي. دونك هذاك الروطار على حسابك نتايا، دونك اون دوا الغي انتيغري، هذا غادي نحسبوا عليه الضريبه. فهم حركتي الضوء الحمار ولا هذا، دونك وتدخلهم ليا في لي شارج باش تكونفري لي شارج ما تخلصش الضريبه. لا، عاد تخلص الضريبه على هذاك المونطو انتيغري. شنو الاشياء اللي بغيت خفت ننساها؟ هو البيناليتي دو روتار. مثلا في لي زيفي دو كوميرس باغ اكزومبل، فاش كيجيك واحد لو كليون كيقول لك انا ما قادرش نخلصك في هذا الوقت، واش ممكن تمدد ليا المده؟ هاد التمديد المده سا كوت د لارجون، دونك كيحسبوا عليه سكون ابل لي زانتيغي دو روتار. دونك هاد لي زانتيغي دو روتار نورمالمون اي سون ديدكتيبل الا كانوا عندك بيناليتي دو روتار entre les entreprises, c'est déductible. أما إلا كانت pénalité amende fiscale, donc c'est non déductible. Et باش ننتبهوا لهاد الفجوة هادي، حيت parfois يقدروا يقلبوكم في هاد المصطلح. واضح؟ très bien. غادي نزيدكم واحد النقيطة، بان ليا هذه هي آخر نقطة باش ما ننساهاش. دونك إلا نسيت شي حاجة ذكروني فيها، المهم نحاول نجي نوتي tous les cas possibles باش نحاول نناقشها معكم et on passe. قلت لكم غنزيدكم نقطة ياك، أنا قلت لكم الصف هنايا pénalité de retard elle est déductible. اوكي، نعطيكم واحد الكهله. achat de مثلا matériel informatique. اوكي، دونك انا ملي كنشري واحد الماتيريال انفورماتيك، دونك lorsque j'achète un matériel informatique انا عارف هاد الماتيريال انفورماتيك c'est une immobilisation, c'est une immobilisation. ils n'ont pas une charge. دونك اول حاجه اشنو خصني ندير؟ je dois le réintégrer. هنا réintégrer هذه بلا ما نفهم، هذه matériel informatique c'est pas une charge, c'est une immobilisation. دونك داخله هنا بالخطا. واضحه؟ مزيان. مي كنعرفوا حنا ملي كنشري ماتيريال انفورماتيك خصني ندير ليه دوطاسيون او زامورتيسمون على فان، في الاخر ديال العام خصني ندير ليه لامورتيسمون. دونك لامورتيسمون الي ديدكتيبل. دونك شنو خصني ندير هنا؟ il faut déduire. هنا il faut déduire، يعني خصني ندخل هنا لا دوطاسيون او زامورتيسمون. كي غندير نحسب هذه القاعده اللي كنحسبوا بها لانويتي دو لامورتيسمون، كتشوف النهار ديال الشراء ديالها من هذاك النهار حتى لا فان ديال لاني، وحسبتي لا دوطاسيون او زامورتيسمون. واضحه؟ جيسبر كو سي كلير. دونك وبالتالي غنكونوا سالينا من لاناليز ديال لي برودوي اي لي شارج. دونك الا لقيتو شي حاجه، صادفتو شي حاجه، صيفطوها ليا في الواتساب او بيان في انستغرام او بيان خليوها ليا في اليوتيوب اوطون كو كومونتير. اوكي، دونك شنو غيبقى لنا ملي كتسالي هاد الطابلو؟ كتجمع لي بلوس. الله يعاونك سعد بليحي، توشكر، بارك الله فيك. دونك ملي كندخلوا لهاد، ملي كنساليو هاد الطابلو، دونك في الاخر كنديروا لو توتال. دونك ملي كدير هذاك لو توتال شنو كدير فيه؟ كتطبق القاعده اللي بدينا بها، يعني الريزولتا فيسكال اش كيساوي؟ لو ريزولتا كونطابل هو اول شيء كنبدا به بلوس لي برودوي، ياك برودوي نو امبوزابل، لا بلوس ريانتيغراسيون هما لي شارج نون ديدكتيبل موان لي ديدكسيون هما لي نو امبوزابل. كتطبق هذه القاعده هذه كيخرج لك الريزولتا فيسكال. ملي كيخرج لك هذا الريزولتا فيسكال شنو كدير من بعد؟ دونك tu calcules l'IS
Comment tu vas calculer l'IS? كتاخد هذا الريزولتا فيسكال كتضربو في ان تو سولو لو باريم كتضربو في الباريم كدير موان لا سوم ا ديدوير اوكي هادشي ان شاء الله نشوفوه غدا مع سكون ابل لي ريغولاريزاسيون اي لو ديفيسيت روبورتابل دونك دمتم في رعاية الله والى اللقاء في فيديو لاحق ان شاء الله السلام عليكم